سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. أهلا وسهلا بكم، يا رب تكونوا بخير دايما. أسأل الله تعالى لي ولكم السعادة في الدنيا والآخرة، اللهم آمين يا رب العالمين. لمسات فنية مهمة جدا، حابب الحقيقة يعني نجرب منها النهاردة، بتخلي شغلك واقعي وفيه مصداقية عالية جدا. اللمسات دي إن شاء الله وإحنا شغالين هنجرب منها جدا، ونبطئ الكاميرا ونشوف إيه هي اللمسات دي وبتعمل إيه. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إن شئت سهلا. لا علم لنا يا ربنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. بعد ما خططنا منظرنا هنحط الألوان، نضع الألوان المبدئية لعناصر المنظر المختلفة، وبعد كده نبدأ نضع التفاصيل والملامح مع بعض، ونشوف ايه اللمسات اللي احنا يعني عايزين نتعرف عليها النهاردة. بعد ما حطيت اللون الغامق، لون الأشجار البعيدة، حطيت اللون الغامق في أصل الأشجار ديت، ووضعنا باللون الفاتح اللون السماوي، وهنبدأ ندمج اللون الغامق اللي وضعناه في اللون الفاتح علشان تدينا ألوان في المجمل فاتحة، ألوان ضبابية تعبر عن البعد. الأشجار البعيدة بتتعمل بألوان مش قوية، ألوان ضعيفة، ألوان رصاصي، أخضر رصاصي، تدل على البعد. وكلما اقتربنا خلينا اللون أغمق شوية. طبعا لما وضعنا اللون الدافئ على اليسار عرفنا مصدر الإضاءة فين. مصدر الإضاءة هيكون من الشمال، وظل الأشياء كلها هيكون لليمين، والإضاءات هتكون في الشمال ناحية مصدر الضوء. حتى النخيل اللي باين من بعيد بالألوان الضعيفة، اللون الرصاصي الأخضر. بعض الملامح للبيوت البعيدة أيضا بألوان ضعيفة. وطبعا لسه هنضع أشجار بلون أخضر أقوى شوية في القريب. تابع معايا وشوف الدرجات دي، ولاحظ وضع هذه العناصر. وكما تعودنا بننتهي من البعيد أولا، ثم بعد ذلك القريب، الأقرب فالأقرب. كلها بيوت ريفية، بيوت طينية. اللون الطيني ده بالبني، وبنفتح البني بالأبيض ونشعر عليه بالأزرق، لمسات خفيفة بالأزرق، بيدينا اللون البني اللي احنا شغالين بيه ده، أو اللون الطيني ده. تلاحظ إن أنا بضع جسور ظل، وبعد كده بنضع الألوان الفاتحة. البيوت مبنية بشكل عشوائي. الجدارية اللي أنا شغال فيها دي جدارية النظرة ليها نظرة بعدية، فبين يدوبك مساحة ضعيفة جدا. حتى الشبابيك برضو واخدة نفس المساحة
الصغيرة، لأن السطح ده أو الجدارية دي نظرتنا ليها نظرة بعدية. النظرات 3 أنواع من النظرات: نظرة رأسية بعدية، ونظرة أفقية بعدية، ونظرة رأسية أفقية. والنظرة الرأسية دي بتكون طبيعية، الرأسية الأفقية طبيعية. أما النظرات البعدية سواء أفقية بعدية أو رأسية بعدية بتكون المساحات أصغر من الحقيقة. درس النظرات وأنواعها خدناه مع بعض طبعا، اللي حابب يرجع له. بنأسس للون، وبعد كده لون البيت، وبعد كده بنضع الأبواب والشبابيك. طبعا كل الخطوط دي، خطوط الأبواب والشبابيك، مكونة من خطوط بعدية وخطوط رأسية. والبعدية لازم تتجه في اتجاه معين، وبتاخد ميل محدد حسب أول خط بعدي وضعناه. طبعا الخطوط وأنواع الخطوط الأربعة، ومميزات كل خط أو صفات كل خط، الكلام ده خدناه أيضا في الخطوط وأنواعها. طبعا بنبه إن الكلام ده يعني عملناه بالفعل دروس، اللي حابب يرجع مهمة جدا الدروس دي. الخطوط وأنواعها 4 أنواع من الخطوط، كل نوع له أوصاف معينة مهمة جدا إنك تعرفها. بنضع الآن ظلال البيوت، ولكن فتحات الشوارع هنسيبها مضيئة، فهتبدو الآخر بشكل جميل جدا. ولاحظ إن أنا حطيت الظل غامق شوية من يم الجدار نفسه، من يم البيت، وأنا طالع لبعيد واحدة واحدة بيفتح اللون، بيفتح حتى الظل نفسه فيه ظل وأعلى ظل، في ظل أقوى وظل أضعف. والظلال دايما بتكون في الرصاصيات والسماوي، الأزرقات. أما الإضاءة بتبدأ من الأبيض، فالأصفر، فالبرتقالي، في الكشميري، في البنفسجي، وبعد البنفسجي يبدأ الرصاصي، وبعد الرصاصي السماوي. دي درجات مهمة جدا في وضع الحرارة والأضواء ووضع الظلال. نضع الرصاصي الآن، دي كلها أماكن مظللة، هتشوفها الآخر بشكل واقعي. وطبعا الفواصل بالنسبة للبيت والأرض، ده ساعة ما نعمل جسور الظل هيحصل التباين اللي احنا عايزينه. هذا جسر ظل اهو، بنحدد المية من الأرض. شاطئ الترعة دي أو الجناية دي حددنا، ولسه طبعا هنحط جسور ظل أعلى. تابع معايا وشوف. شفت الإضاءة؟ خلينا اللون سيموني ازاي، فيه الحرارة أصفر، عليه شعرة طبعا أبيض، أصلا الأساس أبيض، وحطينا شعرة أصفر خفيف وشعرة أحمر مع شعرة خفيفة جدا باللون السماوي، ادالنا اللون البصلي ده أو السيموني، لون الإضاءة. طبعا
يم الإضاءة، مصدر الإضاءة عند فتحة الشارع زودنا الحرارة شوية هكذا. الإضاءات والظلال دي هتبان معانا واحدة واحدة. هنزود الإضاءة دي أكتر وأكتر، فهتبدو مضيئة وهتبدو رائعة إن شاء الله الآخر. وحتى البيت اللي على يميننا ده يعني ده في وش الضوء هيفضل مضيء جدا زي ما احنا شايفينه كده. هنديله لسه حرارة شوية، ومع ملامحه اللي هتتعمل هيكون هيبدو مضيء بالفعل. دي أول معدية عملناها أهو، أول معدية وظلها في المية تحت. طبعا المية دي لسه هتاخد ألوان. المعدية بشكل مبدئي من هنا لهنا، وطبعا جنب المعدية بيكون حتت منخفضة شوية عملناها بالظل هكذا. وهنقترب بالكاميرا جدا واحنا بنحط ملامح، هذه الملامح بإذن الله. المية بدأنا ندي فيها انعكاسات الأشجار من الجانبين وهتكون مضيئة في الوسط. لاحظ معايا وشوف. المية فيها الخضار الخفيف مع البنية الخفيفة. أما لون المية نفسه في الإضاءة واخد الرصاصي مع السماوي شوية. وطبعا اللون السيموني لون الحرارة، لأن احنا الجو اللي احنا بنرسمه النهاردة جو العصاري. اللون الجو بيكون فيه البرتقالية شوية، فيه اللون الذهبي، لون الإضاءة ولون الحرارة. جسور الظل بنزودها الحد الفاصل بين الأرض والمية هكذا، وبناخد من جسور الظل دي ونظلل واحدة واحدة. والمعديات طبعا في كذا معدية، ده معدية وده معدية، معديات كتير من البر ده للبر ده. وكل معدية بنحط لها جسر ظل وبنضيء عليها من فوق وبنديلها ظلها في المية، فبتظهر بيحدث تباين بينها وبين المية. شفت لما اقتربنا شوية بالأشجار الأقرب نسبيا غمجنا اللون شوية، لون زيتي أكتر. فلما عملناه ظهر اللي ورا، اللي في الخلفية ظهر وكأنه بعيد بالفعل. طبعا حطينا اللون الغامق ده، وطبعا مش غامق جو برضو، هو يعني أغمق من البعيد بنسبة أكتر شوية. وطبعا القريب ده ملامحه هتكون باينة، فنعطي فيه أضواء أهو باللون الأخضر، ملامحه ظهرت شوية. الأشياء البعيدة مش بيكون لها ملامح، بتكون الملامح مطموسة. وكل ما اقتربنا كل ما كانت العناصر ملامحها واضحة وتفاصيلها واضحة. الإضاءة من الشمال، إضاءة الأشجار دي، وهندي فروعها وسقانها بشكل سريع برضو، حتى السقان هتكون بلون مش قوي.
طبعا احنا مقتربين جدا بالكاميرا. من بعيد بتبدو الأشجار دي جميلة وواقعية. هكذا نضيف بعض الملامح. كل الأجزاء المواجهة للضوء بنضيئها بشكل عالي، كل مرة بنضع عليها إضاءة أعلى شوية. والأطراف القريبة من الضوء هنا أيضا بنضيئها، وحتى الجش اللي على السطح والحطب اللي على السطوح. بعض الخربشات كده على الأرض في الأجزاء المنحدرة دي باللون الغامق بفرشة منتفشة. وبرضو بعد زي ما ادينا الغامق هندي الفاتح برضو بنفس الخربشة كده والضربات العشوائية دي. التراب والحصو. علشان تبدو وكأنها مرتفع ورا مرتفع ومنخفض ورا منخفض هكذا. كل دي ألوان مبدئية، وطبعا بعد كده هنبدأ نشتغل في التفاصيل والملامح الدقيقة. وزي ما وعدتكم هنقترب بالكاميرا ونشوف اللمسات دي. ولسه طبعا اللمسات الفنية اللي أنا نفسي أقول لكم عليها لسه طبعا ما يقولناش عليها. هي كلها لمسات احنا محتاجينها، ولكن في حاجات معينة كده مهم انك تاخد بالك منها. احنا بندي الآن جسور ظل سريعة للأماكن المرتفعة وبالضوء المناسب. جسر الظل هنا أيضا الحرف من تحت تحديدة المية أو تحديد المية من الأرض. هنا بعض العروق اللي شايلة شيلات أو دعامات لكل معدية. شفت المعدية لما خدت الظل بتاعها بعيد عنها في المية حصل تباين ازاي، كأن المعدية مرفوعة فعلا والمية معدية من تحت. طبعا المية دي لسه ما خلصتش، والمعدية دي لسه فيها تفاصيل هنشوفها مع بعض إن شاء الله. جسور الظل بتحدث التباين بشكل رائع. إضاءة المعدية نفسها وإضاءة الأجواء اللي فوق السماء والاهتزازات بتاعة المية بالأضواء بضربات بالفرشة بشكل عرضي. المية مرآة بتعكس كل الأشياء اللي حواليها أو اللي فوقها. طبعا المعدية والجش اللي على المعدية والحطب بدأنا نشتغل في الملامح
والتفاصيل أهو. والأجزاء العالية بنزود الإضاءة فيها مضيئة مواجهة للضوء، في حين إن إحنا سيبنا الأجزاء المنخفضة غامجة زي ما هي، فبدت زي ما إحنا شايفين كده، كأنه الجش طبقات، الحطب طبقات. وحرف الترعة بتاعتنا أو الجناية بتاعتنا أو المروة حرف عشوائي، نزود الإضاءة في الأماكن المضيئة باللون الأبيض اللي فيه شعرة أصفر، لون الإضاءة. وطبعا فيه كنا وضعنا قبل كده اللون السيموني اللي فيه الأحمر الخفيف مضيء. وحتى البيت اللي في المواجه ده هنعمله مضيء جدا باللون السيموني الفاتح أو البصل الفاتح. وبعد كده بنحط جسر ظل للجش أو الحطب اللي هيكون على السطح. حطينا جسر الظل هكذا، وبعد كده نضع بالألوان الأفتح شوية من فوق، فهيبدو الحطب ده أو الجش اللي على السطح ده كأنه مرتفع بالفعل. ويظهر بشكل واقعي. لون مبدئي للحطب. طبعا هنحط ملامح الجش ده بعد ما الألوان دي تشد شوية، لأن الألوان وهي طرية بتبلع بعضها، بتمتزج في بعضها. فطبعا بنسيب العنصر ونشوف عنصر تاني لحد ما يشد شوية، وبعد كده نضع عليه الأضواء، هيبدو بشكل رائع إن شاء الله. ده ظل البلكونة، وده المساحة بتاعت البلكونة من تحت. برضو نظرتنا لها نظرة بعدية، فظهر المساحة بشكل صغير، شكل غير واقعي. بلكونة وهنعملها البلكونة عروق خشبية شايلاها من تحت البلكونة، وهنحط لها برضو دعامات عروق خشبية للأرض، لأن المباني دي كلها مباني بالطوب اللبن، بمباني بالطين كلها قديمة. تلاحظ إن أنا حاطط الضوء فين؟ في الشمال. البيت اللي في مواجهة الضوء سبت ألوانه مضيئة إزاي. طبعا الأشجار اللي احنا هنعملها الأجزاء اللي في الإضاءة هنخليها مضيئة برضو، والعناصر اللي هنعملها كلها زي الخشب أو الدعامات الخشبية هنضيء الجزء اللي في الضوء. فأنا مش عايز أسبق الأحداث، لما نيجي نعمل الأشياء دي هفكركم بالكلمتين دول. حروف حوالين الشبابيك والأبواب، يعني في كنار مرتفع شوية داير ما يدور حوالين كل فتحة، هكذا بنحدد لها جسر ظل، فبتظهر في الحال والآخر هندي عليها لمسات سريعة باللون الفاتح هتظهر معانا. اللي أنا بعمله الآن ظلال الجش اللي لسه هعمله باللون الفاتح. بحط الظلال دي هتبدو، خد بالك من اللمسة اللي أنا بعملها دي، الجزئية دي من الباب في الضوء فخليتها فتحة، وهنا برضو هو ده اللي أنا بتكلم فيه، ولسه هيبان أكتر لما نحط العروق الخشبية وسقان الأشجار، وأنا بأضيء النص اللي في الإضاءة هيبدو رائع.
وهذا الجش بنحاول فيه، ولكن لسه طري برضه، ولكن هنديله لون فاتح بشكل مبدئي. شفت أكوام الجش ورا بعضها، عملت فاصل بين كل كوم وكوم، وكأنها زي شفت أغصان الأشجار كل غصن لوحده، نفس الكلام. وبالإضاءة هكذا ظهر الجش مرتفع، وخاصة لما وضعنا الظل جاب للإضاءة دي. لسه طبعا هنحط إضاءة أكتر. طبعا الطوب اللي احنا وضعناه والخربشة اللي احنا وضعناها، زي ما بنضع الظل بنضع إضاءة، وزي ما بنضع إضاءة بنضع ظل. وهنا بعض الظلال المنعكسة في المية، فبانت بتبين المية، وبتبين لمعة المية وشفافية المية واهتزازات المية بهذه الضربات العرضية. الآن هنعمل سور البلكونة بتاعتنا، هو كلها خشب في خشب. حرف خلص سريعا. وهنا العروق اللي شايلة، بنعمل مقدمة كل العروق، وبنسحب العروق من تحت كده، فبانت كأنها مجسمة وشايلة. وهنا دعامة لحد الأرض، دعامة لحد الأرض، ولكن احنا هنغمج الدعامة دي من تحت شوية، ولكن النص اللي في الإضاءة هنخليه فاتح جدا. شوف الأضواء على بعضها عاملة ازاي، كأن فعلا في إضاءة حقيقية هنا. بنغمج من تحت اهو، واحنا بنحط الإضاءة على العروق الخشبية ديت. هنقترب برضو وأكلمك في الكلمتين دول تاني. طبعا في ظلال للعروق، كل دعامة من دول لها ظلال على الأرض وعلى الحيطة، إن الشمس دي قوية جدا بعد العصر في وش الإيه، في وش البيت. وهنا بقية البلكونة من الناحية دي مجسمة تماما، وحتى الناحية التانية دي أهي. شوف الإضاءة، الإضاءة هنا في النص بس، نص العرق، نص الدعامة، نص مضيء والنص التاني في الظل. اللي في الناحية التانية دي هنزود الإضاءة شوية في النص اللي فوق ده. طبعا دي دعامات برضو، دعامات تانية هنضع لها إضاءة برضو، وظلالها زي ما احنا شايفين. هذا الضوء. وهنا أيضا هتكون برضو أشجار زي ما عملنا التانية دي، هنعملها هنا أشجار قريبة شوية، فخدت اللون الأغمق شوية. وسقان النخل هنقترب برضو ونشوف سقان النخل، واحنا بنضع عليها الأضواء بشكل رائع. نفس الكلام، النص اللي في الإضاءة هنضيئه، والنص التاني هنسيبه إيه، أقل إضاءة شوية. هو كده كده كل الناحية الشمال هتاخد إضاءة، ولكن الإضاءة في النص المرتفع اللي هو يعني وقع عليه الضوء هيكون إضاءة أعلى شوية. وده اللي هنشوفه مع بعض إن شاء الله. هنا مجموعة نخل ظاهر منها جزئية بسيطة، والنخلة الكبيرة دي هنرجع نعملها تاني ونضع عليها الضوء بشكل رائع بإذن الله. وبدأنا نضع الإضاءة أهو، دي الإضاءة المبدئية، إضاءة في كل الجذع، كل جذوع النخل، الجذع كله من فوق لتحت بياخد الإضاءة المبدئية. ولسه هنزود الإضاءة في الأجزاء اللي المعرضة للإضاءة. تابع معايا ولاحظ.
نحط ضوء ونرجع نضرب ضربات بعرض الفرشة كده، لأن النخلة طبعا بتكون بالشكل اللي احنا شايفينه ده هكذا. طبعا النخل لسه ما وضعناش الإضاءة الأعلى، نضع الإضاءة الأعلى بعد ما ندي أوراق النخل الجريد باللون فاتح الأول، الجريد اللي هو اليم هناك، وباللون الغامق هندي الجريد القريب اللي هو في الظل ولليم هنا بلون أقوى شوية. هنشوف الكلام ده مع بعض، ولكن بالفاتح الأول بنخلص اللون الفاتح كله الأول، وبعد كده باللون الغامق الزيت الغامق شوية ندي ملامح لجريد تاني أقرب، فيحدث التباين بين ده وده زي ما احنا شايفين كده. وطبعا هندي أضواء في الجريد ده، أضواء فيها الأخضر، ولكن أخضر للبرتقالي شوية، هتكون في الأطراف اللي اليم الشمال الآن إن شاء الله. هكذا لون أخضر في البنية شوية أو البرتقالية شوية علشان تديك الحرارة. هكذا هكذا عملت معانا تباين، وعملت معانا إن دي أوراق أو جريد أقرب شوية، ولكن متأثر بالحرارة، حرارة الإضاءة وشمس العصاري اللي بتخلي كل حاجة راحة للون الذهبي هكذا. ففعلا ادتك إيحاء. طبعا هنرجع للجريد ده تاني، هنا نفس الكلام برضو. ده اللون الأخضر، ولكن مايل للبرتقالي شوية الأجزاء القريبة من مصدر الضوء والحرارة. هذه النخلة هنزود الإضاءة في النص. فين النص اللي هو مواجه للضوء؟ هكذا النص المواجه للضوء هو اللي أضاءناه من تحت، نص النخلة من تحت في الظل، وأيضا النخلة دي كمان شفت الإضاءة بدأت من هنا وانت طالع لفوق، ولكن من تحت سايبينه مظلل. طبعا دي لمسات ما تستهونش بيها، لمسات مهمة جدا تخلي شغلك ليه شكل تاني وليه واقعية. فدي مهمة جدا انك تكون عارف الأضواء فين وتضع فيها الأضواء بتاعتك، وتكون واخد بالك من الأشياء من الأماكن المظللة. وزي ما قلنا في ضوء وفي أعلى ضوء، وفي ظل وفي أعلى ظل، يعني الأضواء كلها مش زي بعضها، لا، في أماكن أقرب للضوء شوية بتكون أزيد في الإضاءة، وكذلك الظل. وده من أسرار الجمال ومن الأشياء اللي بتخلي شغلك في مكان تاني. ودي كانت يعني نهاية لمساتنا. ونزود الإضاءة برضو في الجش بتاعنا زي ما اتفقنا واحنا شغالين، علشان يحدث التباين بشكل أكتر، وعلشان يعني نكون يعني وصلنا لنهاية رحلتنا بهذه اللمسات السريعة. أدعو الله تبارك وتعالى إن احنا نكون استفدنا واستمتعنا مع بعض، واللي ما حطش إعجاب ما ينساش الإعجاب، دعما لنا كي ينتشر الخير على أيديكم، والاشتراك في القناة كي يصلك كل جديد. شفت الإضاءة في الجزء في النص اللي فوق بس، كل الأماكن المضيئة ادتك الشغل واقعي بشكل عالي جدا. وفي النهاية يعني مش عايز أنسى أن أدعو لكم جميعا
المتفاعلين والداعمين، بارك الله فيكم وأسعدكم الله في الدنيا والآخرة، وعلى أمل لقاء بكم ومنظر جديد وأجواء جديدة وملامح جديدة. لكم مني أطيب المنى وأسمى الدعوات، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.